الخير عليكم او مساء الخير فين ما كنتو. ديما هذا كيركب علي. صباح الخير عليكم او مساء الخير فين ما كنتو، فوق ما كنتو كتشوفوا هذا الفيديو. كي دايرين؟ صباح غبورات هادي، كي داير المولار؟ كلشي مزيان. حنا الحمد لله دو نوت كوتي خارجين هذا النهار. يا اختي سدوا علينا لي فرونتيير. قال لك النهار الحد اوني سامدي يوم السبت، وقال لك غادي يسدوا لينا كلشي، لي ماغازان الكبار، لي سونتر كوميرسيو، سدوا لينا المطارات. المهم واحد الفقصه لا اله الا الله محمد رسول الله. ولكن بون قلنا غادي نخرجوا هذا النهار ونبروفيت من النهار الاخر كاع نديروا شي شويه لي ماغازان قبل ما يسدوا، الا باقي شي شويه الصول ما نعتقوا. ايوا صافي. المهم قلت غادي نديكم معايا هذا النهار ثاني، دوزوا معنا نهير غابيد داكشي اللي فيه. مازال ما عرفتش كيفاش غادي يخرج البلوك ديال هذا النهار، مي انتما معايا. ولكن قبل ما نخليكم مع الفيديو ما تنساوش تنزلوا دابا ديروا الاشتراك الا مازال ما اشتركتوش. مخليو ليا بلان دو بوس بلو، دي لايك، دي كومونتير، كيعجبني نقراكم في التعليق تحت كل فيديو. وصافي ما نطولش عليكم الهضره، نخليكم مع الفلوق. واحد القضيه اللي تقدر تجيكم بيزا، غادي تشوفوني انا عندي الشتا ورايحين عند الصيف. حنا عندنا 7 ديال الفصول في الدار، كاين اللي دغيا مبراد، كاين اللي دغيا كيسخن. المهم كل واحد وطاكاجات الحراره تاع الجسم ديالو. فانا تلقاوني مبراده، سو دائما لابسه شي حاجه سخونه. عبد الرحيم لحمو سخون فما كيستحملش هو يلبس شي حاجه ثقيله بزاف. منين كيكون لابس ديك لا دودون ديما لابس غير تيشورت خفيف تعز منها. نفس الشيء بالنسبه لسيليا، دائما كتقولوا لي لابساش مزيان. سيليا دغيا كتسخن، الا خليتها غير بالجاكيطه في الطوموبيل كتعرق. سي الميور موين باش يضربها البرد. ادم ونايا حال وحوال، ملي كيكون فيهم البرد كيتقلوا، منين كيكونوا ما فيهمش سبيسيالمون البرد كيلبسوا حقوق منها لي دو. دونك فوالا، جيسبر نكون جاوبت على بزاف ديال اللي كيسولوني هذا السؤال، كيفاش كل واحد نتوما في الطوموبيل وحده وكل واحد شنو لابس كل مره. فوالا هادشي. وواحد القضيه اخرى البنات، غادي تسمحوا لي على لا كاليتي ديال الصوت. عارفه ان لا كاليتي ديال الصوت ناقصه في هاد الفيديوهات الاخرين، لحقاش الكاميرا ديالي خسرات، ما بقاش كتصور لي مزيان، فكنصور غير بالتليفون. ومع دي فوا كنكون لابسه الماسك، دي فوا التليفون بعيد ولا هذا، يعني لا كاليتي ديال الصوت شي مره كيخرج ناقص. حتى كنبدا ندير المونتاج وعاد كنشوف بلي الصوت خرج ناقص. فكنوعدكم انني غادي نخدم على هذه القضيه. جو في ارونجي سا تري بيانتو. عمي كبور قلنا انا هذا فلوس غتدينا خويا صبر علينا دير لينا السول. يس مشاهدين، الا هزيت شي حاجه وما شريهاش لي لا غنخلص غير البياج وهكا. صافي دزنا البياج. والله عبد الرحيم الا شويه سيريوز قسما بالله حتى اللي عجبتني غادي ناخذها كاع ما نشاورك. علاش تشاوري؟ عطيتك باش ما تشاورينيش. هادشي ما كيوقعش دائما. جو فوز اسور كو هادشي تيوقع تري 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 رارمون. تري رارمون تعطيني تقول تعطيها لي بحال هكا في يدي وتقول لي هكا. سمعوا اختكم. تري رارمون. عشاق الكوفي اللي حداكم سيليو، وهاد الترموسات بحال هكا ديك المره لقيناهم في السول، كانت دايره بشي 10 اورو عوض 30. غزاله الفاليد افون راكم عارفين. وبا رحيم من عشاق القهوه الكبار، كيموت على القهوه وكيبغي يدي معاه قهوه الصباح ملي كيكون غادي للخدمه، كيقبض الطريق عنده ديك 45 دقيقه تيبغي يدي قهوه سخونه وتبقى له سخونه هكا في البيرو. اي دونك خدينا هذه ديك النهار اي الفاليد افون. المهم الا لقيتوها في سيليو خذوها، زوينه. هو دايما تيقلب على شي قراءات هكا، دوك الترموسات اللي يكونوا زوينين في الشكل ويكونوا كيحافظوا مزيان على السخونيه. هذه كتحافظ مزيان على السخونيه وعلى البروده. الفاليد دونك الا كنتو كتقلبوا على شي وحده بحال هكا، الا لقيتوها في سيليو غير خذوها، راها سولد.
رجعت لكم اليوم باش نوريكم شنو خديت البارح بلا كارت ديال عمكم كبور. البارح منين دخلنا في الليل كنا كاو نهار كامل وحنا كندورو، واللي عيانه واستنزف لينا الطاقه ديالنا هي الصفوف ديال الانتظار في لي ماغازا مثلا بحال زارا. ما تصورش ان بنادم داير الصف بديك الطريقه، عرفتوا هكا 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 الصف داير كيمشي طويل وكيدور وكيعاود يدور باش تدخل الماغازان. في شي شكل كنتسناو باش ندخلوا للاوتليت، من موراها نتسناو باش ندخلوا للماغازان اللي بغينا، من موراها مهم كتدخل كتقاتل الروينه نايضه ديال البشر لداخل. ومنين كتسالي بيان سور لي كابين ما كتقدرش تقيس لان لي كابين على ود كورونا مسدودين، فانت وزهرك كتديو السلام حتى من بعد الا ما جاتش شي حاجه ودير لي غوتور. ومنين كتسالي عاوتاني خصك تولي تسنى الفيله ديال لاطونط في لي كاس باش تولي تخلص. قلت بعدا نوري لكم هادشي اللي خديت دابا. ما حدهم لي بياس مازال ما تسالاوش، باش الا عجبتكم شي حاجه سبحان الله تقدروا مازال تلقاو. دزت الكيابي دغيا باش ناخذ حويجات البنات والادم، وعجبني هاد البول غوز هكا وفيه هاد روزز اند غانز، كيعجبني بزاف هاد اللوغو ديال روزز اند غانز. ما عقلتش هذا واش كان 50% ولا 70%، المهم ما بين 4 و 6 اورو باش بقى لي. من بعد في اشام لقيت هذا سان بازيك ولكن ماشي تري بازيك تري كونفورطابل في اللبسه وزويون بزاف. الموتيف اللي عجبني فلوري فكرني بديك لا روب ديالي ديال اشام هادي، جاني قريب ليها حتى هذه ديال اشام. يجي واعر في اللبسه مع اي جين كحل ولا جين نيود ولا اوف وايت، ولا يجي زويون بزاف الا تلبس مزيان واكسسواريز مزيان. عندي ليه واحد اللبسه زوينه، مهم انا غادي نوريه لكم نقيس. نبقاو عند اشام وخديت هاد الغوب بول هكا طويل كومسا. كاين اللي يقدر يلبسها هكا اون روب قصيره مع دي كولون ولا، وكاين اللي كيفضل يلبسها بول ويلبس معاها شي حاجه اخرى. المهم استيلي كل واحد على حسب الذوق ديالو وعلى حسب الاختيارات ديالو فيستيمونتير. هذه صراحه ما عقلتش على الثمن ديالها، ولكن ما نظنش كانت فايته لي 10 اورو بحال هكاك. ومكملين في اشام خديت هذا الجين بحال هكا بازيك الزرق، ما فيه حتى شي حاجه، ما ديسترويد ما حتى شي حاجه، غير الفصاله ديالو اللي عجبتني. والثوب ستريتش، انا كيعجبني الجين يكون فيه داك شويه ديال الستريتش باش نبقى مرتاحه فيه. وكل شيء على الفصاله ديال الويست ديالو او الخصر ديالو جاي سوبر سكيني من التحت، ومن الفوق هاي ويست او الخصر ديالو طالع، كيعطي اون تري بيل فورم البنات. والثمن ديالو كان داير 39 يعني داك 40 اورو، وخديته ب 15.99 نقول 16 اورو. من زارا خديت هاد السروال جين، عنده هاد الفصاله باغي، ما غاديش يبان لكم هكا ولكن غادي نوريه لكم البوس. جاي فريمون واسع وبتنيات لتحت، واللي عجبني فيه انه دو ديغيير كتجي فيه واحد الفورمه زوينه، لحقاش ديجا هنايا الاستيك كيتباع لا فورم بواحد الطريقه اللي زوينه، وكيطلع مع الظهر، وداك لاستيك كيجي مزير على الظهر. عرفتوا داك البروبليم ديال ملي كيكون جين زوين ولكن من اللور كيبقى لك واحد الهرم هكاك خارج، الا درتي الصمطه عاد ما كيبانش. هاد الفصاله هادي ما فيهاش هذاك المشكل هذا، وعجبني بزاف. وحتى لا ماتير ديال الثوب زوينه، ماشي من هذيك لا ماتير اللي ما كنضربكمش بالبالا، كتبقى محافظه لكم على الشكل ديال الفورمه ديالكم، وزوين فريمون بزاف. باغ كونطخ في لاطاي خديت 42 باش نبقى مرتاحه. وي كندير 42 يا اختي، جو سوي دوفني اون فام روند، الله يخليك بيان روند. على باز كان ب 39 95 وداز ب 29 30 اورو، وانا خديته ب 19.99 اللي هي 20 اورو. نبقاو في زاغا خديت هاد لو او هذا بحال هكا رمادي، الثوب ديالو سخيخن ورطب بواحد الطريقه خياليه. اللي عجبني فيه يعني لو ديتاي اللي كيقتل هو هاد الاكتاف اللي جايين هكا بوفون وفيهم هاد اللآلئ البيرلز. هاد التريكو انا منين هزيته بحال هكا صراحه عجبني بزاف، ولكن في اللبسه منين قيسته في الدار صراحه عجبني كثر وكثر. غادي نخلي لكم لي زيماج اكوتي، رائع. والثمن ديالو البنات الثمن هو اللي حمقني، كان ب 17.95 وخديته ب 7.99. تخيلوا زو افير.
توجور من عند زارا خديت هاد لا شوميز اللي حمقاتني. كنت مشهيه شي قميجه هكا اكارو ولقيت هذه عجبتني بزاف بزاف. ما عرفتش واش يكون الثوب ديالها كيبان لكم. الثوب ديالها فريمون سخيخن ماشي داك البارد، تري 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 دوس. وباش حمقاتني انا البنات هي انه من الفوق الا شفتيها هكا من الفوق كتجي ذكوريه ماسكولين، ولكن هاد الجمعه اللي دايرينها من هنايا كتجي فوق الجين. منين كتلبس البنات كتعطي واحد اللمسه ماسكولين فيمينين غزاله. انا جادور هذاك لو ميكس ماسكولين فيمينا، جو لادور. اي دونك عجبتني فريمون بزاف بزاف، لا من لا كولور ولا من الديزاين. بالنسبه للثمن ديالها كانت ب 25.95 وخديتها ب 99 البنات. عرفتوا درت دو تري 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 بون زافير. واخر حاجه شريتها من زارا هي هذا البرفيوم. اول مره ناخذ برفيوم من عند زارا، سمعت عليهم بزاف بزاف انهم تيديروا ديوبس ديال لي بارفان دو لوكس اللي كنلقاو في لي بارفومري. قلت غادي نجرب ونقارن، ناخذ برفيومز اللي عندي انا في الدار باش نشوف واش فعلا كي ديوبيو لي مارك دو لوكس. هاد نوي ديال زارا تيقول لك بلي سي لو دوب بارفي ديال هيبنوتيك بوازون ديال ديور. ما متفقاش 100% لحقاش عندي هيبنوتيك بويزن ديال ديور. جو ديري انه دون لو ميم اسبري نفس لو ستيل، ان لي نوت ديالو تيقربوا بزاف من لي نوت ديال هيبنوتيك بوازون، قريب ليه بزاف، نفس العالم بجوج بهم. ولكن ما يظهرليش انه دوب. منين جبتو وانا كنديرو زوين زوين بزاف، تري غورمون ديليسيو، ريحتو غزاله، كنصحكم به 100%. تيبقى تري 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 انتريسون. الا مشاهين هيبنوتيك بوازون ما عندكمش البيدجي باش تاخذوه، تقدروا تاخذوا هذا من عند زارا. بالخصوص ان الثمن ديالو انا خديته ب 10.95 دونك اكيد غادي نعاود نجرب بزاف اخرين من عند زارا 100%. دوزو عند مونغو خديت هاد لو او غزال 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 البنات، كيحمق. وباش زادو تقنوه بالاضافه للثوب اللي فريمون غزال، عرفتوا الفصاله ديالو واقفه، الكتاف عنده بوفون وزايدين ليهم لي زيبوليت. عرفتوا شحال كيجي همي في اللبسه وجاي كول مونتي. وفيه هاد الفي هنايا كان في هاد اللون وكان في لو نوار، وج بونس غادي نرجع باش ناخذ حتى لو نوار ديالو. وبالنسبه للثمن كتبين كان ب 19.99 وانا خديته ب 12.99. واكيد غنرجع ناخذ حتى البلاك ديالو. كيحمق. كنت فريمون باغا شي توب بحال هكا، لان كنت متخيله اولا متشهيه واحد اللبسه فيها شي او يكون بحال هكا همي وكلاس في هاد لا كولور، ومتخيله مع شي سروال كاروت ديال الجلد. مازال ما لقيتش السروال ديال الجلد لان دابا كندير 42 دونك خاصني مازال نقلب على زو بونطالون ديال الجلد اللي ما نبانش فيه عندي شي فورما بشي شكل، ولكن مازال ما لقيتش. اونتر طون لقيت عند مونغو هاد السروال بحال هكا اللي جامعه في اللبسه، واعر حتى هو نفس الشيء بحال السروال اللي وريتكم ديال زارا، حتى هو من اللور نفس الشيء، توب ستريتش وفيه هاد ليلاستيك بحال هكا. منين كتلبسي السروال كيجي فريمون طالع على الكريشه ولاصق على الظهر، ولو تور ديال لاطاي كيجي مرتاح بواحد الطريقه زوينه. هاد الفصاله ديالو مسمينها سلاوتشي هاي ويست. وانتم كتشوفوا كل ماغازان شحال كندير لاطاي ديالو، داكشي علاش ما عارفاش انا دابا لاطاي ديالي شنو هي. هذاك ديال زارا اللي وريتكم قبيله 42 وهذا ديال مونغو 40، فانا ما بين 40 و 42. للمعلومات فقط انا فيا دابا 69 كيلو وفيا في الطول 1.65 متر، فالا بغيتو تروبيراو معايا. بالنسبه للثمن كان ب 39 وخديته ب 22.99. واخر محل ديال الحوايج معنا اليوم هو برومود. خديت منهم هاد لا شوميز. انا اللي متبعني في انستغرام ولا اللي متبعني بشحال هادو كيعرفوني مزيان، كيعرفوا انني تنحماق على اللون الصفر. اللون ديالو ربيعي وصيفي، وكثر ان الثوب خفيف بزاف. ما عرفتش هذا الثوب واش لو لان ولا شي حاجه قريبه ليه. المهم غزال هذا الربيع والصيف يشرب العرق ومبرد الا كان الحال سخون. غزال دونك ما خديتوش لدابا. اكيد انا الا كنت كندير لي ماغازان ولقيت شي حاجه عليها شي ديل مهم، واخا ما يكونش ديال هذيك لا سيزون اللي حنا فيها، كناخذها ونخبعها حتى يوصل وقتها وتلقاها. وهذه كانت ب 29.95 وبقات ب 7 اورو البنات. هانتوما بحال هذه ما تفلتش. مكملين عند برومود وخديت حتى هما من عندهم جين، ولكن هاد المره جين عادي، غير اللي فيه انه ستريتش نفس اللون ديال الاخر اللي وريتكم قبيله ديال زارا.
غير هذاك جاي هاي ويست والاستيك، وهذا عادي. الحاجه اللي عجبتني فيه هو هذا الديتاي هنايا، ومن التحت جاي بحال هكا خارجين منه شي شويه ديال الخيوط، ومقطع هاد القطعه بحال هكا كتجي زوينه الا بغيتي تلبسيه مع دي صوندال ولا مع دي زيسكاربان. اللي عجبني في هذا الجين وعلاش خديته في نفس لا كولور بحال الاخر هو ان هذا الجين يقدر يتلبس لبسه كلاس، ماشي بحال الاخر اللي جاي سبورتي ديال كل نهار كاجوال. خديته في لاطاي 42 ثاني. وبالنسبه للثمن ديالو البنات كان ب 35 95 وخديته ب 10 اورو. زعما قلت لكم درت دو سوبر بون زافير. خديت واحد لا جوب في النوار، مع انني كنت حالفه ما ناخذ حتى شي حاجه نوار، لان مع الخدمه جلست واقيلا شي 3 سنين وانا كنلبس غير نوار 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 اليونيفورم، وكنمشي به من الدار وكنرجع به وكنقيل به، كرهت النوار. قلت ما غادي نشري حتى شي حاجه ديال الخروج نوار، ولكن حلفت وحنت خديت هاد لا جوب عجباتني بزاف. الطول ديالها ميدي وفيها واحد الفصاله رائعه. كنت لقيتها بشي لون اخر كنت خديتها في لون اخر، ولكن كانت غير في النوار. غادي نوريها لكم ملبوسه، عرفتوا حتى هي كتجي طالعه على لاطاي، ميم الا بغيتي تطلعيها مزيان حتى هي تلبسيها هاي ويست باش تدرقي الكريشه الا عندك شويه ديال الكريشه. دير لك على كرشك واحد لاطاي توت فين، ومن جهه الارداف كتبومبا وكتهبط، عرفتي بحال داك ستيل ديال فاتن حمامه وهند رستم وداكشي ديال شحال هادي. وباش قتلوني وسالاو معايا هما الجياب البنات. جادور اون جوب بوفونط بحال هكا وبالجياب، ما قدرتش نقاوم. والثمن ديال هادي نفس الشيء، كانت ب 35 95 عند برومود، وخديتها ب 10 اورو البنات. واخر حاجه خديت في الحوايج من عند برومود توجور هاد لا روب غزاله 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 غزاله. الكمام ديالها بوفون وشفافين، وكيجيو حتى اليد وكيتزيروا. هنايا هاد لو كول بحال هكا انا تيحمقني، ما عرفتش كيفاش كيسميوه. فيه جوج ديال الخويطات هنايا، يا اما تسديهم بوغ ان لوك محافظ، يا اما تحليهم الا كنتي شي شويه ايجي. مع العلم ان الديكولتي ديالها ما معيقش بزاف، يعني تقدري تخليها محلوله كامله، سو ني با فولغير اطلاقا. جايه من هنا بحال هكا، ومن التحت فيها واحد الدوبلور ثقيله، عرفتي ملي كدور معاك. لا بتيت هيستوار ديال هاد الكسوه كانوا فيها شي 4 ولا 5 ديال لي بياس اللي باقيين في داك المغازان اللي كنت فيه. كان فيها 42 اللي هي لاطاي اللي غادي تجي قدي، فيها 44 وفيها 36. 36 نو واي ما غاديش ندخل. 44 غادي تجيني واسعه بزاف، وكاينه 42 غتقولوا لي فين المشكل هزي 42. غنقول لكم بلي الاخرين كاملين دايرين لهم 15 اورو، وهذه دايرين لها 19 95. علاش؟ ما نعرف. منين وصلت عندها في لاكيس، المهم جالسه كدوز لي زارتيكل وما برداتش ليا. قلت لها جي كيسيون الله يخليك، قلت لها علاش زعما كاع لي غوب الاخرين درتو لهم ب 15 اورو وانا لاطاي ديالي درتوها ب قلت لها هكا لاطاي ديالي خليتوها ب 19.95. قالت لي نو سي با بوسيبل. قلت لها سي جو اسور. قالت لي نو اكيد 100% غادي يكون غير غلط في ليتيكتاج. وفعلا مشيت جبتها وهانتوما كتشوفوا كانت ب 19.97، بينما الاخرين كاملين ب 15 اورو. لحسن الحظ انني هضرت وقلتها ليها زيدوها في راسكم البنات هاد الحاجه وتعلموها دائما. سولوا، ما خسرتوا حتى شي حاجه. الا ما ربحتوش شي حاجه راه ما غادي تخسروا والو. او بيغ شنو غادي يوقع بحال انا بون هنايا سي با غون شوز، سي كيلكو زورو دو ديفيرونس، ولكن كوميم علاش الاخرين ب 15 وهادي ب 19.95؟ سي 5 اورو بريسك، قل 5 سنتيم ديال لا ديفيرونس، سي 5 اورو كوميم. ما تسكتوش البنات، هضروا. طالما كطلبوا شي حاجه بالادب وبالصواب وكاينه لا مانيير، ما تحشموش، غير دويو مادام كلشي مديور بالادب والصواب والابتسامه. تو باس البنات، ثقوا بيا، تو باس. بالخصوص في الكوميرس، انا هاد القضيه تعلمتها منين كنت خدامه هنايا في بارفيومري اللي كنت خدامه فيها. شي مرات الحاجه ما كتكونش حتى من حق الكليون، ولكن الطريقه باش كيطلبها كيخليك دير معاه دي زيكسيبسيون وتاكورديها ليه. دونك البنات دوموندي مي افيك بوليتيس وبالابتسام. واخر حاجه خديتها هي السبرديله اللي وريتكم ديجا في البدايه ديال الفيديو، حماقيت وتسطيت عليها. هي هاد البينك هذه اللي شفتوني قيستها، منين لبستها ما عاودش حطيتها. غزاله، شوفوا كيفاش دايره، مريحه في الرجل بواحد الطريقه ما يمكنش. ومن هنا ما فيهاش السيور البنات، كتحل غير كومسا. اي جادور، حيت انا شي مرات فلام انني نبدا ندير قاعد نحزم السيور وداكشي، كنبغي شي حاجه غير نخشي فيها رجلي ونجي غادا. هذه الي بارفيت بحال هكا للسفر ولا. المهم نصدمكم البنات بالثمن. هذه لقيتها في الاوتليت، كانت دايره البنات 129 اورو و95، يعني 130 اورو،
وخديتها انا ب 20.96. واخر حاجه مشيت ليها هي سيفورا. مشيت على بزاف ديال المرات ودرت فيها بلان داشا، ولكن ما غاديش نقدر نوريهم لكم هذا النهار، على ود كنوجدهم لواحد الفيديو واحد اخر اللي اكيد غادي تشوفوها معايا في القناه. متحمسه بزاف باش نصورها لان اول مره غادي نديرها في لاشين ديالي منين بديت على الاطلاق. الا عرفتوا ديال هاد الفيديو اللي كنهضر عليها خليوها لي هنا في لي كومونتير باش نشوف شحال من وحده تقدر تجيبها وتعرف على اين نوع ديال لي فيديو كنهضر. ايوا فوالا هادو هما المشتريات ديالي الجزء الاول، مازال لي المشتريات باقيه. دونك قولوا لي في لي كومونتير شنو هي اكثر حاجه عجبتكم من هادشي اللي خديت هذا النهار. قولوا لي كي جاكم الذوق ديالي، واش درت دو بون زافير، وبالخصوص قولوا لي نتوما واش درتوا دي سولد انتريسون هذا العام، وقولوا لي شنو هي الماركه اللي لقيتو عندها هميزات زوينين ولا دي ديل اللي تري انتريسون. ربما نمشي نضرب حتى انا طليله تما فيدوني ونفيدكم. كان هذا هو الجزء الاول ديال المشتريات. مازال الا درت المشتريات اخرين اكيد طبعا غادي نرجع ونوريهم لكم، نقول لكم كل حاجه بشحال خديتها ومنين خديتها. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال هذا النهار. كندير لكم بوسات كبار، كنموت عليكم وكنحماق عليكم. شكرا على التفاعل ديالكم كل مره تحت الفيديو بلي كومونتير وبلي لايك. كنسطع عليكم وعلى التواجد ديالكم معايا وحدايا وبجنبي والدعم ديالكم المستمر. وهادشي اللي كاين هذا النهار. خليتكم على خير، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. بوسات كبار ودي كلام كبار وبلان دينيرجي بوزيتيف ليكم كاملين فين ما كنتو. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.